السلام عليكم، رجعت لكم فيديو جديد. فيديو اليوم راح نقول اللعبة هذه جديدة داروها مجانية من شركة Ubisoft، جاية تقريبا بنفس style تاع ذاكرة، وبصح رايحة في العفايس تاع الفيلوات وتاع الرياضات هذوما. هاي ليك هاد ال vélo، درت شوية مهمات وجبتها، قلت ندير لكم فيديو على اللعبة هذه. قبل ما نبداو فيها ما تنساوش تشتركوا في القناة اذا ما كنتوش مشتركين، ديروا j'aime vidéo، انستغرام تاع فلوس، ديري abonner ونبداو. هاي كيما تشوفوا تقدر تسوق ال vélo هكا بالمنظور هذايا، من داك تبان لك مليح، من داك تبان لك هكذا كيما هكا تبان ال vélo، وتقدر تسوق هكذا. وما كاش فيلوات برك، كاين فيها سنة فيها فيلوات. هاي لك كيفاش ديرها، هاي لك فيها فيلوات، فيها هاد العفايس هذا تاع التزلج، وفيها هاد الموطا. غنشوفو كاش مهمة تاع vélo نديروها. هاي لك هادي هنايا، بصح باش هادي واقي ماشي تاع vélo، هادي عفسة. نشوفو كاش مهمة مليحة نقدر نديرها. هادو كامل درتهم تاع التزلج، هاديك منعرفش نلعب بها مليح، هادي هي شوية نقدر، بقاو لي غير تاع التزلج. غنسي نديرو المهمة هادي. تروح لهنا و normalement online، ولي وكل ما دير مهمات جدد واسمو يفتحوا لك vélo جديدة ولا عفسه جديدة على حسب المهمة اللي درتها. هاولي كان هادو هما اللي فتحتهم كامل لحد الان. عندي هاد ال vélo هي القوية، اسمها خيرو هادي. بالنسبة للمايك راهو ناقص شوية، اسمها هذا واش نقدر ندير، ما نقدرش ندير مايك اكثر من هكذا في ال play، لازم القطعة هذه. هاي بدينا المهمة، ما نبغيش نحب نسوق هكذا، بصح هكذا تحسها تجري بزاف. هي طريق الزلقه هذه، روح. وعندك حركات زعما ديرهم هنايا، بصح كون تغلط تكسر رقبتك ديالك. بس ما حبيتش ندير، لو كان نطيح تروح لي المهمة، لازم حتى نضمنها مليح. يروح السباق ماشي مهمة، باش انا ناكل مهمة هي منين خرجها. هاي لك هكا من المنظور، شنو بدلت هذه فيها كلش، هذا السباق تاع كلش. هاي لك وحدة، عندك حركات تعلمهم، كاين كيف ديرهم كل وحدة كيفاه ويعطوك عليهم هذوك النقاط. وكاين سباق تاع تزلج مخصص غير بهم، سما ماشي تجي الاول ولا اللي يجيب نقاط الاول هو اللي يديها. كما كان درت غلطة، هاي مليح سلكناها. نرجعو لنا ال vélo، راني انا الاول. هاي نكملوها من الاول. اللعبة عجبتني، إذا عجبتكم قولوا لي إذا ندير لكم عليها فيديوهات. اليوم حبيت نجربها معاكم في الفيديو هذايا، وإذا عجبتكم راني نزلت لكم فيديوهات عليها. ما نجحتش، راه كمل. ما فاتونيش، ما درت غلطة كي. دورتها retard. هاي روح ننجحوه. ما نجحتش تاني، ما نجحتش، انا درت روح كمل. هكذا نحبها خير، ما على باليش. هاي كملنا، هذا ما انا جبناه. شحال جبت التوقيت بعيد عليه بزاف هذا. فتحت normal، فتحت عفسه نكمل. هم عطاوني vélo هذه جديدة. هذو كاين ثاني النوع هذا تاع الفيلوات. انا فتحناها جديدة هذه. ويزيدو يفتحوا لك ثاني سباقات واحد اخرين تقدر ديرهم. نفتحوا لنا هذه، ويفتحوا لك ثاني المناطق في ال map. نسيو هاد السباق هذا وقيلا بال vélo الاخرى، ماشي ال vélo تاع نسيت واش اسمها، راح لي اسمها تمثل. ما يحطكش direct، لازم تطرح له بعيد شوية، بعيد علينا بكيلو. علاش راه كاين vélo اخرى تاع طريق، وال vélo هذيا تاع normalement السباق يعني يعطونا دركا تاع طريق على حساب ورانا تاع طريق. نقدر نبدلها. دائما ننسى هاي هادي هادي اللي عطاوها لنا درك. لا واقع ماشي هادي، بصح معليش. واش رايكم في اللعبة هادي؟ انا عجبتني اللعبة، تبان مليحة، surtout كي داروها مجانية. ما عندهمش بزاف اللي طلقوها، طلقوها 8 فيفري، رانا سما من الاولين. هاني كاوليك السباق منو. يا طلع. But it's still there, and if you find it, there's some unique drift that'll definitely set you apart from other riders in the هاي مليح، ما تكسرش العيد. هاي نقص نقص. شوفوا تاع من هذا. كيما قلت لكم هاي ليك vélo تاع طريق. مازالو يتفرج فيديو دقيقة عادي يكتب من تحت. هذا قليل يكمل الفيديو الاخرايا. اش بيها جاية شغل مغيمة من بعد او السحاب. انا هاي مليح. انا شو لابسة خضراي فيها. ايه بصح انا تغلط راح لك وشنو. مشيت في الثلج normalement، ما مشيتش في الثلج. ما يبان والو، يتبان غير العفسة الصفراء هذه. شحال 80. نقصت، مشيت في الثلج. يمشي باش عرفت نديرها باش نزيد تجري. باش تزيد فوق 90. مليح. شعري ندخل للشجرة. زيد زيد حطها مليحة هادي. 100 دخلنا في الشجرة. مليح، سلكتها روح. زيد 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 زيد. شحال مازال؟ 57%. 70%، قريب نكملو السباق. العفسة هادي تاع الاليا من تحت كي ديرها تعاود ترجعك للور، وسما كون يرجعك للور لازم ديرها كي تخسر، كي تدخل في عفسة ولا تسحقها. انا كنت تلف لي نديرها نغلط عاود يفوتوني، بصح نعاود نفوتهم، تما قادرة تخسر. يا كملنا السباق، شوفوا واش يعطونا. هذا واقع ما يعطونا والو، كنا ندير vélo جديد. هادو ما على باليش اذا صاحب هذا يجرو معانا ولا بصح normalement صح. عطاه هذا بسباقات جبت انا الاول شنو تلفت لي. نشوفو واش يمدولنا. هادي 2300 مزال كي تلحق niveau 9 يزيد يفتح لك vélo لي مورا. شغل بال niveau تسقم دركا. وهذا قاعد يجي اليوم. ان شاء الله يكون عجبكم الفيديو هذايا. قولوا اذا تحبوا نزيد لكم فيديوهات على اللعبه هذه، وكما قلت لكم اشتركوا في القناه اذا كنتم مشتركين في الفيديو، اصدقائي في الصحيح ديري abonner، ونتلاقاو في فيديو جاي ان شاء الله، والسلام عليكم.